السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم أعزائي الطلبة في المحاضرة رقم 31 من محاضرات الدوائر الكهربية. ومحاضرة اليوم هي بداية الجزء الثاني من الكتاب المقرر. هذا الجزء بيتكلم عن التيار المتردد، واللي حيكون هو مفتاحك لدوائر كهربية 2. حنبدأ بالتيار المتردد، ولكن في بعض الأساسيات اللي بدك تعرفها من خلال اسم هذه الوحدة اللي هي ساينوسويد اند فيزور. وهذه عبارة عن مهارات تقنية ومهارات رياضية للتعامل مع الدوال الجيبية، لأنه هي مفتاحك للتعمق في موضوع الدوائر الكهربية. لذلك محاضرة اليوم هي بعنوان ساينوسويدز فيتشر، أي مزايا الدوال الجيبية التي هي مزايا التيار المتردد. وطبعا الآن صرنا نمثل التيار المتردد بالدالة الجيبية الموجودة أمامنا، وبدنا نتعامل مع دائرتين أو دالتين مع بعض، كيف أجمعهم، كيف أضربهم، كيف أطرحهم، كيف أقسمهم مع بعض، ومن ثم أجيب فرق الطور بينهم. هذا مهمات اللي هي الوحدة 9 من الكتاب المقرر. حناخد انترودكشن محاضرة اليوم ساينوسويد اند فيتشر. الأسبوع القادم حنبدأ بالفيزور اللي هو باللغة العربية المطوار. فيزور ريليشن اند سيركت إليمنت امبيدنس اند ادميتنس امبيدنس كومباينيشن. إذا هضمت هذه المواضيع سوف يسهل لك التعامل مع مين؟ مع دوائر كهربية 2 اللي هي حتبدأ تبني على هذا الكلام. طبعا لا ننسى مهاراتك التي تعلمتها في خلال هذا الفصل: مش اناليسيز، نودل اناليسيز، ثيفنين ثيرم، نورتون ثيرم، كلها حتطبق هنا. لكن دعت الحاجة إلى إدخال بعض اللي هو المفاهيم الجديدة للتعامل مع مين؟ مع التيار المتردد. الرسمة التعبيرية هذه اللي هي حتوضح لك كيف يتولد التيار المتردد. زي ما انت شايف، ملف كهربي، مجال مغناطيسي، دوران الملف الكهربي ما بين قطبين المجال المغناطيسي، بيطلع معاك الإشارة الجيبية هاي. في البداية كلنا يعلم أنه دائما نحن نبدأ في دراسة المواضيع من الأسهل وثم بنبني عليها إلى الأصعب. ودائما وأبدا بالرغم من أنه التيار المتردد هو التيار الموجود حوالينا وهو الذي يأتي من شركة الكهرباء، إلا أننا بسبب سهولة الدي سي سيركت تعاملنا مع دوائر التيار الثابت. فدوائر التيار الثابت تمتاز بأنها أسهل في المعالجة الرياضية، لكن فكرة التعامل مع هذه الدوائر سوف نوسعه على دوائر التيار المتردد. إيش معنى دي سي سيركت؟ This circuit excited by constant time invariant source. إيش معنى time invariant source؟ أي أن مصدر الطاقة لا يتغير مع الزمن، بمعنى أنه الدي سي فولتج تبعك مع مرور الزمن يأخذ قيمة ثابتة. إذا كان 12 فولت يبقى 12 فولت، إذا كان 5 فولت 5 فولت، هذا بنسميه الدي سي كارنت. إلا أن تاريخيا مع بداية ظهور علم الكهربية ابتكر العالم أديسون مصادر الدي سي سورسز، وبدأت المدينة تعتمد في الكهرباء فيها على الدي سي سورسز. ولكن هنالك بدأت في نهاية القرن ال19 بدأت الصراع ما بين التيار المتردد وأنصاره، وكان بقيادة العالم تسلا، والمدافعين عن التيار المستمر وهو العالم أديسون والمنضمين له، حتى في النهاية كانت الغلبة للتيار المتردد، لأنه زي ما أنت عارف التيار المتردد كفاءته في النقل أعلى، واللوسز اللي فيه بتكون أقل، ويمكن تقوية الإشارة باستخدام الترانسفورمر، على عكس التيار الثابت إنه بعد مسافة معينة
بينخفض الجهد ولا سبيل لرفع الجهد مرة ثانية. واحنا بنعرف عشان ترفع الجهد ما بين منطقة ومنطقة بتحط حاجة بسموها الترانس، فبدخل التيار المتردد على ملف ابتدائي عدد لفاته صغير، وعن طريق الاندكشن ينتقل إلى ملف ثانوي عدد لفاته أكبر، فبرفع الجهد ومن ثم بتكمل إيش المسيرة. ال AC circuit أو ال AC is inefficient and economical to transmit over long distance. وهذا التيار يأخذ الإشارة المترددة، أي أن قيمة الجهد إما بتكون في دالة جيبية ساين أو دالة كوساين، بمعنى أن قيمة الجهد بتكون في بعض الدورات سالبة ثم موجبة ثم سالبة ثم موجبة وهكذا. هذا بالنسبة لمين؟ بالنسبة لقيمة الجهد متغيرة مع الزمن، إذا سميناها AC. لما كان الجهد ثابت بالنسبة للزمن سميناه DC. نأتي الآن إلى موضوع محاضرة اليوم. سوف نبدأ our circuit analysis using sinusoidal source، بمعنى إنه time varying excitation or simply excited by sinusoid، أي أن مصدر الطاقة تبعك هو تيار متردد أو مصدر جهد متردد. طيب، الساينوسويد signal is that the form of sine and cosine function التي لها دالة جيبية، وبتعرفوا دالة الساين والكوساين. اوكي. A sinusoidal current usually referred as alternating current، وهذا بنسميناها أول حرفين إلها اللي هي ال AC. أما بالنسبة للتيار هذا فهو يكون له reverse direction. إيش معنى reverse direction؟ يعني مرة بيكون رايح في اتجاه الموجب ومرة رايح في اتجاه السالب، and it has alternating positive and negative values. وطبعا احنا بنعرف انه التيار اللي بيجيني من مصدر الطاقة اما بيكون متردد بمقدار 60 هرتز او 50 هرتز حسب الدولة اللي انت فيها، اي ان البولاريتي تبعت الفرق الجهد بتغير حالها 50 مرة في الثانية. طبعا هذا وصلني التيار زي كده، لما بدي ادخله على الكمبيوتر بستخدم مقوم للتيار الكهربي بحوله من 220 فولت 50 هرتز الى 9 فولت دي سي. طبعا هذا هتكون مهمتكم كيف تعملوا هذا الكلام في الكورسات الجايه. طبعا استخدمنا الدي سي كارنت لتشغيل الجهاز، لكن الشركه بعثت لي اياه على شكل ايش؟ على شكل اي سي. خد بالك معايا فكره الحصول. ليش التيار تبعي؟ لماذا التيار تبعي كان متردد؟ لماذا ياخذ ساين ويف؟ لماذا يغير البولاريتيز؟ فاراداي اول ما عمل التجربه هذه، عندما ادخل المغناطيس في داخل الملف، خطوط الفيض المغناطيسي قطعت هذا الملف، تولد تيار حثي ليولد مجال ضد المجال المغناطيس. فهذا التيار الحثي كان في اتجاه اليمين، لما سحب المغناطيس الى الخارج انحرف الى الاخر. فاستفدنا من هذا الكلام بصناعه ملف لضمان استمرار الحركه الى الداخل والخارج، ولكن من خلال الدوران. والدوران بهذا الشكل اسهل بكثير من الحركه الافقيه، لانه انت مجرد ما تحرك المناويل اللهان بتضمن دوران لهذا الملف ما بين خطوط المجال المغناطيسي. في نهايه الملف يوجد فرشتين، الفرشايه الاولى متصله بالحلقه هاي، والفرشاه الثانيه متصله بالحلقه هاي. وهذا عشان يمنع التواء السلك. بعد ما تلف انت الملف مره مرتين ثلاثه بنعقد على بعض بنقطم، فعملوا الفرشايه هذه. الان ماذا يحدث عندما يدور الملف ما بين قطبي المجال المغناطيسي؟ يتغير الفيض المغناطيسي الذي يعبر وحده ايش؟ المساحات. وبهذا الشكل تنحرف الإبرة الجلفانوميتر إلى اليمين وإلى اليسار، إلى اليمين وإلى اليسار. معناته الجهد هنا كان موجب، راح هنا صار إيش؟ سالب. السبب في ذلك إنه خطوط الفيض المغناطيسي مع دوران الملف
بتغير ما بينهم ايش؟ الزاوية ثيتا. هذه الزاوية ثيتا بتولد تغير في الفيض مستمر مع الزمن، فبينشأ تيار حثي. هذا التيار الحثي هو الذي يأخذ شكل الدالة الجيبية، وبزيد مع زيادة ايش؟ الدوران. كل ما كان الدوران أكثر كل ما كان ايش؟ التغير في الدالة الجيبية أكبر. إذا احنا عشان ناخذ 50 هرتز معناته بده يعمل 50 لفة في الثانية. إذا لاحظ هنا لما بيكون هذا أفقي عندما يدور بينخفض الجهد لعند ما يصل. لما بصير هذا عمودي، أي أن العمودي على المساحة مع خطوط المجال بيعطيك صفر. لما بينعكس بينزل ايش؟ بالسلب. إذا بتتوقع أنه التيار الكهربي الحثي الذي يمر في الملف النحاسي نتيجة لدوران هذا الملف ما بين قطبي المغناطيس هو الذي أعطاني الإشارة هاي. هذه الإشارة هي سبب النهضة الكهربائية التي بنعيش بإيش؟ في ظلها. كلها جاية الكهرباء من وين؟ من دوران ملف نحاسي ما بين قطبي مغناطيس. الآن في ناس بتدور هذا الملفات عن طريق شلال زي شلال السد العالي، تنزل المية باستمرار فبتحرك ايش؟ توربينات، او عن طريق الرياح. في ألمانيا الآن يتم توليد هذه التيار الكهرباء من خلال الرياح او من خلال حرق الايش؟ الوقود للحصول على ستيم. هذا الستيم لما بيطلع بضغط عالي بدفع مين؟ بدفع التوربين بيتحرك. انت ممكن تولد الطاقة الكهربية هذه عن طريق ايش؟ الحركة الميكانيكية زي الدينامو. تتذكر بسكليت زمان لما كان في دينامو على العجل، طول ما انت بتحرك العجل الدينامو بيولد كهرباء لمين؟ تخيل معايا المضخة هاي. هذه المضخة هي عبارة عن مكبس يقوم بضغط الماء في النصف الأول من الدورة وسحب الماء في النصف الثاني من الدورة. ينجم عن ذلك أن الماء يتحرك في هذا الاتجاه في النصف الأول ويتحرك في هذا الاتجاه في النصف الثاني. إذا لو أنت حطيت إصبعك هنا إيش بتحس؟ الماء نازل لتحت في النصف الأول ثم يعيد نفسه إيش؟ إلى الأعلى. هذا هو التيار المتردد. إيش معنى متردد؟ إنه كان اتجاه التدفق إلى الأسفل بعدين صار إلى الأعلى، إلى الأسفل إلى الأعلى. هذه الحركة الدورانية أدت إلى حركة اهتزازية على المفتاح أو الصمام اللي موجود هنا. أوكي؟ وهذه بدي إياك تتخيلها كيف إنه التيار متردد. يعني أنا بهمني تتخيل إيش معنى التيار متردد. إنه القطبية مرة موجب ومرة سالب، هاي موجب وهي سالب. هذا التيار بدي استفيد منه في أشياء كثيرة. وطبعا أنا بهمني التيار المتردد والمهارات اللي بدي أتعلمها فيه، لأنه لما إحنا درسنا الكاباسيتور ودرسنا الاندكتور لقينا إنه الكاباسيتور في حالة الدي سي إيش بيكون أوبن سيركت، والاندكتور في حالة الدي سي إيش بيكون؟ شورت سيركت. لكن إحنا مش دايما بنتكلم على دي سي سيركت، إحنا بنتكلم على اي سي سيركت. فما هو سلوك الكاباسيتور في الاي سي وما هو سلوك الاندكتور في الاي سي، ومن ثم كيف كلهم مع بعض بدنا نشوف تفاعلهم مع بعض في الدوائر الكهربية. We are interested in sinusoidal for a number of reasons. أول شيء النيتشر itself characteristic by sinusoidal. كثير من الحركات في الطبيعة لها طبيعة موجية، مثل حركة البندول، الحركة الاهتزازية، حركة سترينج زنبرك. لو أنت جبت حبل وشديته الحركة الاهتزازية تبعته إيش بتعمل؟ ترسم لك موجة جيبية. أمواج البحر إذا شفتها هي عبارة عن ساين ويفز تنتشر في البحر. Sinusoid signal is easy to generate and transmit. رقم 3 any practical periodic signal حتى الصوتي can be represented by some of sinusoids. عدد من الدوال الجيبية بتكون هذا الصوت. Sinusoid is easy to handle mathematically لأنه مشتقة الدالة الجيبية وتكاملها هو دالة جيبية. كذلك
أسباب أخرى جعلت أنه علم الكهربية يهتم كثيرا، وحتى الفيزياء بشكل عام بتهتم في الدوال الجيبية. المعادلة اللي بتصف الدالة الجيبية يمكن تعرفوها قبل هيك، هذه معادلة ساين. إذا رسمت أنت قيمة الجهد V as a function of T مع أوميجا T اللي هي أوميجا اللي هي الانجلر فريكونسي وتي هو الزمن، لكانت الدالة تبعتك V of T بتساوي VM ساين أوميجا T. ممكن توصفها كمان بدل ساين أوميجا T تحط إيش؟ كوساين أوميجا T، تغيرش، لكن خلينا نلتزم بساين. الفي ام هذه ايش هي؟ الامبليتيود اوف ذا ايش؟ اوف ذا سيجنال. اقصى قيمه تصل اليها قيمه الجهد هي في ام. اما بالنسبه للاوميجا الانجلر فريكوانسي ووحدتها راديانت بير سكند، تقدير دائري لكل ثانيه. اما بالنسبه لاوميجا تي مع بعض بنسميها الارجيومنت اوف ذا ساينوسويد. الان ممكن انت ترسم الداله في اوف تي كفانكشن اوف تايم، وبتلاحظ هنا انه الداله تعيد نفسها بعد فتره زمنيه معينه اسمها تي. هذه التي بنسميها الزمن الدوري ووحدتها بالسكند، وبالتالي التي is called the periodic او the period of the sinusoid، وبتساوي 2 باي على اوميجا. ال 2 باي وحدتها راديانت على راديانت بير سكند تعطيك الزمن الدوري بايش؟ بالسكند. اذا دائما وابدا الدوره لما بتعيد نفسها بيتطلب ذلك حاجه بنسميها periodic time، زمن دوري. الان بدي اثبت لك انه دائما وابدا الداله تعيد نفسها بعد مرور زمن مقداره كابيتال تي عن طريق التعويض في الداله في اوف تي بتساوي في ام ساين اوميجا تي. بدل تي الصغير بدي احط مكانها تي زائد ايش؟ زائد تي. اي انني انا انتقلت من النقطه هذه الى النقطه هاي، او انتقلت من النقطه هذه الى النقطه هاي. المهم المسافه بينهم ايش؟ الزمنيه تي. خد بالك معايا، الان عوضت عن تي بتي بلس كابيتال تي، وعوضت هنا عن تي بلس ايش؟ كابيتال تي. الان تعالي على الطرف هذا عوض لي عن تي كابيتال هذه ب 2 باي على اوميجا اللي انت عارفها. لما تعوض عليها ب 2 باي على اوميجا، اذا اوميجا في تي واوميجا مع اوميجا ايش صارت؟ راحت مع بعض صارت 2 باي. انت بتعرف انه ساين اوميجا زائد 2 باي هي ساين اوميجا، لانه الساين الزاويه يساوي ساين الزاويه زائد 360. اذا عدنا مره اخرى الى ايش؟ الى انه في اوف ام ساين اوميجا تي، لانه هذه صارت اوميجا تي وهي تساوي ايش؟ في تي. اذا في اوف تي بلس كابيتال تي اللي هو زمن دوري هو نفس الداله في اوف تي. هذا بدي اياك تضلك ايش؟ بدي اياك تضلك متذكره. لذلك الداله الجيبيه هي اللي بتحقق هذا الشرط. عشان تثبت انه اي داله جيبيه بدك تقول انه قيمتها لا تتغير بعد مرور زمن ايش؟ تي. يعبر عن ذلك رياضيا انه اف اوف تي بتساوي اف اوف تي بلس ان كابيتال تي، حيث ان عدد صحيح. اذا بعد مرور 2 زمن دوري، 3 زمن دوري، 4 زمن دوري، الداله تعيد نفسها كما كانت في البدايه. هذا بالنسبه لمين؟ بالنسبه للزمن الدوري. الزمن الدوري لو حبيت تعرفه ايش بتقول عليه؟ انه هو الزمن اللازم for one complete cycle او number of second per cycle. يعني مثلا لو انت بدك تتحرك الحركه الدورانيه هاي تطلب منك انك انت عشان تعود الى نفس النقطه زمن مقداره 3 ثواني. اذا الزمن الدوري ايش؟ 3 سكند. وبالتالي السيستم تبعك لو انت بتتكلم على بندول بيتحرك بهذا الشكل، فهلقيته بدأ من هنا راح ورجع اخذ 0.5 سكند. اذا الزمن الدوري تبعك ايش؟ نص ثانيه.
اذا بعرف الزمن الدوري ان هو الزمن اللازم لدورة كاملة، يعني رحلة ذهاب وإياب، رحلة صعود وهبوط ثم العودة إلى نفس النقطة. أو بعرفها على أساس إنها إيش؟ the number of second، عدد الثواني لإتمام سايكل واحدة. المفهوم الفيزيائي الذي يعبر عن النمبر اوف سايكل بير سكند هو مقلوب الزمن الدوري اللي بنسميه الفريكوانسي، ولذلك the reciprocal of the quantity of this quantity اللي هي الزمن الدوري is cycle per second known as the frequency. طب خلينا نحط المعادلات هذه كلها مع بعض. الفريكوانسي 1 على تي لأن هي مقلوب الزمن الدوري ووحدتها هرتز سكند اس ماينس 1. أما بالنسبة ل تي بتساوي 2 باي على أوميجا وهي سميناها البريودك تايم. إذا الأوميجا صارت بعلاقتين بتساوي 2 باي اف أو 2 باي على إيش؟ على تي. هذه وحدتها راديانت بير سكند. إذا دخلت عليك بعض المصطلحات الجديدة، أهمها الزمن الدوري والفريكوانسي والانجولار فريكوانسي. واضحة الفكرة؟ طيب بدي أدخل كمان مفهوم جديد. طبعا unit of omega radiant per second و unit of frequency is hertz. المصطلح الجديد اللي بدي أدخله عليكم اللي هو حاجة بنسميها الفيز. ليش بتلزم كلمة الفيز؟ لأنه حنتعامل مع أكثر من دالة جايبية مع بعض، بدنا نجمعهم مع بعض، بدنا نطرحهم من بعض، وكذلك مش دائما بتبدأ القياسات تبعتك عند الزمن تي بتساوي زيرو، بتكون قيمة الدالة بتساوي زيرو. يعني إذا أنت أخذت الكيرف هذا كله وزحته إلى اليسار بمقدار باي أو نص باي أو ربع باي، فمعناته أنت ضفت فيز على مين؟ على الزاوية أوميجا تي. إذا المعادلة العامة للدالة الموجية هي في اوف تي ايش بتساوي؟ في ام ساين اوميجا تي زائد فاي. وبالتالي لو انت زحت الدالة إلى اليسار بتزيد فاي، لو سحبتها إلى اليمين بتطرح فاي. من هنا نستنتج انه انا عندي دالتين، الدالة الأولى الفاي تبعتي عند فاي بتساوي زيرو هنا، بينما هذه كانت عندي ايش؟ عند فاي، يعني عند الزمن تي بتساوي زيرو، الفاي هنا ايش كانت؟ بتساوي صفر. هنا بتساوي لها قيمة، هذه هي. لذلك بقول انه الدالة V2 تسبق الدالة V1 بفيز مقداره فاي. إذا الدالة تبعتك إلى اليسار فبتاخد فيز بالموجب، وبقول V2 leads V1، أو بمعنى آخر إنه V1 لاج V2. إيش معنى لاج؟ تتأخر عنها بمقدار V2. وهذا الكلام بيهمني جدا لأنه بتعرف أنت لما بتغير الفيز بصير عندك يا إما interference constructive or destructive، ممكن الإشارات تلغي بعض أو الإشارات إيش؟ تكبر بعض. في حالة الدوائر الكهربية حنلاقي إنه التيار يسبق الجهد أو التيار يتأخر عن الجهد للكباسيتور وعكسه للإندكتور، أما التيار والجهد يكون إن فيز في حالة المقاومة. ومن هنا بتصير إيش؟ الانتباه ضروري جدا لما بدك تيجي تحلل الدوائر الكهربية. إذا V2 leads V1 by phi or V1 lags V2 by phi. وإذا كانت phi لا تساوي صفر، يعني لو أنت طرحت هذه من هذه وطلعت الفاي بتساوي قيمة، فبقول V1 and V2 are out of phase. أما إذا كانت phi بتساوي زيرو بقول in phase. هذه المصطلحات بدك تتعود عليها وتفهمها ما معناها. هذا الشريحة بتشرحها بشكل إيش؟ بشكل واضح. ارجع لها وقت ما تجد عندك التباس في فهم هذا الموضوع. متى بقول out of phase، متى بقول in phase، متى بقول leads، متى بقول lags. A sinusoid can be expressed in either sine or cosine. We comparing two sinusoid if the لما بدك تقارن تنتين مع بعض بدي استعين بالعلاقات الرياضية تبعتي هاي، لأنه مرات بيعطيني إياها بالساين مرات بالكوساين، فكلكم أخذتوا في الرياضيات هذه العلاقات.
ساين A زائد B بيساوي ساين A كوساين B زائد كوساين A في ساين B، او يعني هدول تبقوا انتم حافظينهم. اذا كانت الزائد فوق معناته الزائد فوق، الزائد فوق هذا ناقص تحت، ناقص فوق. من هدول بينتج لي هدول الاهم مني، هدول مهمين جدا. ساين اوميجا تي زائد او ناقص 180 بيعطيك ايش؟ ناقص ساين. والكوساين لما بتجمع لها او تطرح لها بتعطي لك ناقص كوساين. بمعنى اخر انه الكوساين مع ال 180 درجه بتعكس البولاريتي تاعتها، بتعكس الاشاره تاعتها. الساين لما تجمع لها 90 تعطي لك كوساين، والكوساين لما تجمع لها 90 او تطرح منها 90 بتعطي لك سالب ساين او موجب ساين حسب الاشاره اللي هان، عكس اعكاس. هدول اذا انت مش قادر تحفظهم بامكانك تستفيد من هدول، طبعا بنستفيد منهم لعمل ترانسفورميشن من ساين لكوساين عشان تقارن ما بين تو ساينوسويد. اذا انت مش قادر تحفظهم بدي اياك تستعين بمين؟ تستعين بالدياجرام هذا. ارسم لي الكوساين اوميجا تي على محور اكس الموجب، وارسم لي الساين اوميجا تي، وهذا شويه غريبه، على محور واي السالب. واذا كان الدوران عكس عقارب الساعه فهو بالموجب، اما اذا كانت الزاويه بالسالب فهي مع دوران مع عقارب الساعه. بمعنى ان كوساين اوميجا تي ناقص 90 ايش تعطيك؟ ساين اوميجا تي. اما كوساين اوميجا تي زائد 90 تعطيك سالب ساين اوميجا تي. اذا the horizontal axis represent the magnitude of the cosine, while the vertical axis pointing down denote the magnitude of sine. Angles are measured positively counterclockwise from the horizontal. لذلك this graphical technique can be used to relate to sinusoidal. لا عليك ان تحفظ. فمثلا لو كان انت عندك كوساين اوميجا تي ناقص 90، ايش بتعمل؟ بتيجي عند كوساين اوميجا تي ناقص 90 معناته الدوران مع عقارب الساعه بمقدار 90 درجه، بتلاقي حالك وين وصلت؟ ساين اوميجا تي. طيب خذ مثال على ذلك. ساين اوميجا تي زيد عليها 180 حتتحرك مع عقارب الساعه، حتلاقي عندك سالب ساين. طيب خذ ساين اوميجا تي، ساين اوميجا تي ناقص 180، وين حتلاقي حالك؟ حتروح مع عقارب الساعه، حتلاقي حالك برضه هي. لذلك اذا كنت غير قادر انك تتذكر او تحفظ المعادلات اللي فاتت، فقط تتذكر الدياجرام هذا وحاول تستفيد منه في تحديد نتيجة كوساين اوميجا تي. بدك تحولها لساين عن طريق ايش؟ الدوران مع عقارب الساعة او عكس عقارب الساعة حسب الانجل اللي بقول لك عليها. الان ساين اوميجا تي زائد 180 بيعطيك سالب اوميجا تي. خد بالك معايا الان لجرافيكال تكنيك used to add two sinusoid with the same frequency. يعني ايش معنى same frequency؟ لهما نفس الاوميجا. في الحالة هذه كوساين اوميجا تي عندك A كوساين اوميجا تي زائد B ساين اوميجا تي. فالمحصلة تبعتهم هو الخط الأحمر هذا. هذا الخط الأحمر بيمثل لك محصلة A كوساين اوميجا تي زائد B ساين اوميجا تي. فبالتالي لو أنت جيت تجمع A كوساين اوميجا تي زائد B ساين اوميجا تي بيعطي لك المحصلة C كوساين اوميجا تي ناقص الزاوية ثيتا اللي بيصنعها مع مين؟ مع كوساين اوميجا تي. فالسي تبعتك ايش بتساوي؟ جذر تربيع ل A تربيع زائد B تربيع، والثيتا بتساوي تان انفرس للمركبة B على مين؟ المركبة A. خلينا نحل سؤال على هذا الكلام. اجمع لي 3 كوساين اوميجا تي ناقص 4 ساين اوميجا تي باستخدام الجرافيكال ريبريزنتيشن تكنيك. فبتيجي بترسم على محور كوساين اوميجا تي 3 خطوات، 1 2 3. هاي الثلاثة 3 كوساين اوميجا تي. اما بالنسبة لسالب 4 ساين اوميجا تي، السالب 4 وين بدها تيجي؟ لانه هذا المحور بيمثل مين؟ سالب ساين اوميجا تي. فبتعمل ايش؟ 1 2 3 4. هذا بكمل
شكل مستطيل، بتاخذ المحصله اللي هو هذا الضلع. كيف بدك تجيب قيمته؟ عن طريق نظريه فيثاغورس. الجذر التربيعي ل A تربيع زائد B تربيع، فبيطلع معك 3 تربيع زائد 4 تربيع اللي هو جذر 25 بيعطيك 5. اما بالنسبه لتان انفرس ناقص 4 3 ناقص 53، دخل لي هدول جوا. اذا صارت 5 كوساين اوميجا تي ناقص ناقص صارت زائد 53. هذه محصله حاصل جمع هدول الاثنين مع بعض. هذه مهارات لازم تتعود عليها حتى تستطيع انك ايش تتعامل مع الساين والكوساين، لانه كل علم له ايش متطلباته. المثال هذا ايش بقول لك؟ find the amplitude and the phase and period and frequency of the sinusoid. ركز معايا. v of t بيساوي 12 كوساين 50 t زائد 10 درجة. أول مطلوب الامبليتيود. الامبليتيود بوحدة الفولت ايش بيساوي؟ هذه العلاقة ال 12. ممتاز. أما بالنسبة للأوميجا اللي هي 50، الفيز 10، وبالتالي الانجل فريكونسي 50. إذا عرفت إنه هذه 50 معناته الزمن الدوري 2 باي على أوميجا بيعطي لك ايش؟ 0.1257 سكند، والفريكونسي مقلوب هذا العدد او 2 باي ايش؟ اذا 7.9 هرتز. اذا اهم شيء بدك تعرف كيف تجيب اوميجا. هذا بدي اياك تكون ايش؟ متمكن منه. السؤال اللي بعده عندي دالتين. calculate the phase angle between V1 و V2 و state the sinusoid which is leading. مين التي يسبق، الأولى ولا الثانية؟ كيف لك أن تعرف وتقارن ما بين تو ساينوسويد إذا كانت واحدة ساين وواحدة كوساين؟ فبدي أستعين بالفي 1 وأحولها لساين، ومن ثم أقارن ساين مع ساين. أوكي؟ العلاقات اللي أنت حافظهم لتحويل ناقص 10 كوساين أوميجا تي زائد 50 هذا هم. الوحيدة اللي بتفيدني مين هي؟ إذا لما أنت تكون عندك كوساين أوميجا تي، كوساين أوميجا تي هذه بالسالب، إيش بتساوي؟ بتساوي ساين أوميجا تي سالب 90. ليش؟ لأنه أنا بتكلم على سالب 10 أوميجا تي زائد 50 اللي هذه هي. فبجمع عليها إيش؟ 90، بطرح منها 90. فخد بالك معايا، V1 بتساوي 10 ساين اوميجا تي زائد 50 ناقص 90. هذه السالبة هيها طلعت لك ايش؟ موجبة. وسالب 90 و50 قديش؟ 40 بالسالب. هاي صارت الدالة تبعتك. طب قارن هذه مع هذه. السالب 40 هذه خليها سالب 10 سالب 30. إذا صارت هذه الدالة تساوي هاي الدالة، وهذه سالب 30. إذا V1 إيش مع سالب 30؟ إلى الأمام. إذا معناته V1 مش leads lag V2. إذا معنى ذلك إنه V1 lag V2 by 30 degree. أو بتقدر تقول V2 leads V1. طب شوفوا اسهل، شوف الطريقه السهله هاي. لو بدك تستخدم الرسم، هل كده بدي استخدم الرسم لايجاد هاي. تعال نرسم على المحور تبعي الجرافيكال تكنيك. ارسم لي المحاور تبعتك. هاي كوساين اوميجا تي هنا، وهاي ساين اوميجا تي هنا. الداله الاولى ايش بتقول لك؟ سالب 10 كوساين اوميجا تي. هذا موجب كوساين اوميجا تي. وين السالب؟ إذا هاي سالب 10 وتتحرك عكس عقارب الساعة بزاوية مقدارها كام؟ 50. إذا بنزل لتحت وبتحرك بزاوية مقدارها كام؟ 50. تعطي لك هاي. لأنه بالموجب الاصطلاح لموجب الزاوية هو عكس عقارب الساعة. طب تعال لل 12 ساين. وين الساين؟ هاي الموجب الساين. وين ال 12؟ هاي 1 2 3 4 5. هاي ال 12. الزاوية تبعتك كام؟ سالب 10. سالب 10 معناته تتحرك ايش؟ مع عقارب الساعة.
هيك مع عقارب الساعة. معناته وين صارت؟ صارت هنا. إذا فرق الطور ما بين هذه وهذه قديش؟ شفتها بعينك ولا لا؟ 50 60. إذا الضايل هنا كام؟ 30. وفي الحالة هذه إيش بقول؟ إنه V1 لاج V2 باي 30 ديجري. هيك أنا بكون حليت السؤال هذا بدلالة العلاقات الرياضية اللي بتربط ما بين الساين والكوساين وكيف أحولهم. وفي عندي الطريقة هذه بدي إياك تتقنها، لأنه المحاضرة الجاية تحت الفيزر تعتمد على فهمك لمين؟ لهذا الكلام. بتمنى تكونوا جايين وحلين الأمثلة والتمارين التالية. مجرد ما تطلع عليهم تقدر تطلع ايش الكلام اللي احنا حكيناه. نستعد للمحاضرة الجاية من خلال حل هذه المسائل، وحتى نلتقي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.